نفسي يكون عندي ألعاب كتير، وقبل السنة الجاية تخلص جائحة كورونا من عنا وتكون علينا حب وسعادة وخير. وبتمنى بتمنى إنه يشفي كل مريض في قطاع غزة. أمنيتي إن بابا يكون في الجنة، وإن أكون دكتورة كبيرة. أنا نفسي أضل مع عمي وأصير دكتور. يعني أفرح، أكون مبسوطة، وفي عندي أواعي كتير وألعاب كتير. نفسي يكون عندي ألعاب كتير. نفسي يخلص الوباء من عنا ويكون كل الناس بصحة منيحة وبخير وسلام. نفسي يكون بالعيد ألعاب كتير نلعب أنا وإخواتي بخير. أنا بتمنى أواعي جديدة وصندل جديد زي. نفسي أنا وإخواني يكون عندنا لعب. وبتمنى كمان لما يجي العيد يكون عندي أواعي كتير. كل عام وانتم بخير وعيدكم مبارك. كل عام وانتم بخير، عيدكم مبارك. كل عام وانتم بخير وعيد مبارك. كل عام وانتم بخير وعيدكم مبارك. كل عام وانتم بخير وعيد مبارك. كل عام وانتم بخير، عيد إن شاء الله مبارك علينا وعليكم.